أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه. الله سبحان الله. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله سبحان الله. الله الله. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله. الله الله. سبحان الله سبحان الله. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله. سبحان الله سبحان الله. الله الله. سبحان الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. الله الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الله. الله الله. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله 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 رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين سبحان الله سبحان الله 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 سبحان الله مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام سبحان الله سبحان الله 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 وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله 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 والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله سبحان الله ألم يجدك يتيما فآوى الله الله سبحان الله سبحان الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
سبحان الله سبحان الله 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 سبحان الله وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن سبحان الله لا لا ما شاء الله سبحان الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق سبحان الله الله الله